عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايب قلبي، عاملين ايه؟ النهارده بقى الفيديو مختلف عن تربية الطيور. ده بصراحة مش طيور، مش بتاعتي، دي بتاعت سلفتي، بس انا اوريها لكم كده وعايزة اعرفكم. انا هسألها بقى الابيض ده اسمه ايه؟ البط الابيض ده اسمه جعجاع. ده بط جعجاع يا جماعة. طب والابيض في اسود؟ الكبير شوية، الكبير شويه مسكوفي، والصغير ده اللي هو البلدي. الصغير ده عنده قد ايه يعني؟ عمره قد ايه؟ شهر. ده بقاله شهر عندها. بتاكليهم ايه بقى؟ عايزين نشوف هما بياكلوا معاها ايه. هي بتجيب لهم اللي هو الذره والعلفه ده يا حبايبي اهو، ذره على علفه، وبتقطع بتقلب معاهم عيش صغير، حتت صغيره خالص زي دي كده، ماشي. طبعا طب انتي بقى في الشتاء وفي البرد ايه اللي ممكن تحطيه مثلا ليهم في الميه او كده عشان برد او كده؟ يعني مثلا ممكن تحط لهم ايه؟ بصل مثلا، انا بشوف ناس بتحط بصل، بشوف ناس بتحط ثوم عشان البرد عشان احنا بقى طبعا يا جماعه داخلين على فصل الشتاء وكده. فين طبعا يا حبايبي ان اي حاجه طبعا في البيت بتبقى احسن، واي حاجه ما تتخزن في البيت بتبقى احسن، زي البصل برضو ممكن يقعد معاكي بالطريقه دي بالسنه، والثوم. كل حاجه بتنفع. وانتوا شايفين يا حبايبي كل الحاجات الايام دي غاليه ما شاء الله، وما شاء الله على اسعار الطماطم والبصل والبطاطس بقى ما شاء الله. دي اللي حاجه مش عارفه اقول لكم يعني على اسعارها ايه. فكل حاجه في البيت بتنفع. اذا بقى عجبكم الفيديو الصغنطوط بتاعي ده، يا ريت تعملوا لايك وشير وسبسكرايب وتفعلوا الجرس عشان يوصل لكم اي فيديو جديد باذن الله. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.